بسم الله الرحمن الرحيم. اهلا بكم في قناة علي سمك. النهاردة طريقة شرح حجب المواقع الإباحية من على الموبايل. قبل ما نروح للشرح ما تنساش تعمل سبسكرايب للقناة او اشتراك لمتابعة المزيد. بعد كده نروح للشرح. نروح للشرح هنا كده، نخش على الاعدادات او الضبط. نخش على الضبط. بعد كده نخش على الشبكة الواي فاي. اول حاجة نختار واي فاي. بعد كده الشبكة اللي احنا متصلين بيها او اللي معمول عليها كونكت، نضغط عليها ضغطة الاتصال بالشبكة. بعد كده هنكتب كلمة المرور او كلمة السر او الباسورد الخاصة بالشبكة. طيب انا بعد ما كتبت الباسورد الخاص بالشبكة اللي انا عايز اتصل بيها، بعد كده هنضغط عرض خيارات متقدمة. بعد كده ننزل اعدادات اي بي دي اتش سي بي، نغيرها نخليها ثابت. بعد كده ننزل تحت كده دي ان اس 1، نكتب فيه نكتب فيه الباسورد ده 208.67.222.123. بعد كده نكتب 0208 في الدي ان اس 2.67.220.123. بعد كده نطلع هنا، يعني مثلا زي ما انتم شايفين كده مكتوب باللون الرصاصي 24، نكتب 24. بعد كده نكتب هنا ايه مكتوب هنا مثلا 192.168.1.1، نكتب 192.168.1.1. هنا مكتوب برضو فوق نفس الكلام، بس في 128 ننقلها برضو 192.168.1.123. بعد كده هيظهر هنا خيار الحفظ. بعد كده نضغط حفظ. هنروح بقى نجربها على اي موقع. مثلا في موقع مشهور انا هجرب عليه. هنكتب انا دلوقتي كده بكتب اسم الموقع. زي ما انتم شايفين كده بيحمل. مفيش حاجة. بص هنا ظهر بلوك اوبن دي ان اس. كده الموقع اللي انا كتبته كده هنيجي نعمل ريفرش تاني برضه هي مفيش كده. اتمنى ان تكونوا استفدتوا بدرس النهارده. ما تنساش تعمل سبسكرايب او اشتراك للقناه لمتابعه المزيد. لو عجبك الفيديو ما تنساش تضغط لايك. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته.